اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد خير الخلائق وأفضل البشر وشفيع يوم الحشر والنشر سيدنا محمد بعدد كل معلوم لك وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل على محمد خير الخلائق وأفضل البشر وشفيع يوم الحشر والنشر سيدنا محمد بعدد كل معلوم لك وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم أعوذ بالله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم حميم عين سين قاف كذلك يحيي إليك والذين من قبلك الله العزيز الحكيم له ملك السماوات والأرض وهو السميع يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا واحد يا أحد يا أحد يا أحد يا صمد يا صمد يا واحد يا واحد يا بتر يا سلام برحمتك يا أرحم يا صمد يا فرد الراحمين حميم عين سين قاف كذلك يحيي إليك والذين من قبلك الله العزيز الحكيم له ملك السماوات والأرض وهو السميع يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا واحد يا أحد يا أحد يا صمد يا واحد يا واحد يا وتر يا سلام برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم يا صمد يا فرد الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الحي القيوم الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه وشر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم يا الله يا رحمن يا
رحيم يا عليم يا واحد يا صمد يا نور يا وتر يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا سميع يا بصير يا عليم يا واحد يا وارث يا وارث يا كريم يا لطيف يا حفيظ يا قديم يا متكبر يا جميل يا جميل يا قوي يا منان يا ديان يا تواب يا باث يا مجيد برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد خير الخلائق وأفضل البشر وشفيع يوم الحشر والنشر سيدنا محمد بعدد كل معلوم لك وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل على محمد خير الخلائق وأفضل البشر وشفيع يوم الحشر والنشر سيدنا محمد بعدد كل معلوم لك وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم أعوذ بالله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم حميم عين سين قاف كذلك يحيي إليك والذين من قبلك الله العزيز الحكيم له ملك السماوات والأرض وهو السميع يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا واحد يا أحد يا أحد يا أحد يا صمد يا صمد يا واحد يا واحد يا وتر يا سلام برحمتك يا أرحم يا صمد يا فرد الراحمين حميم عين سين قاف كذلك يحيي إليك والذين من قبلك الله العزيز الحكيم له ملك السماوات والأرض وهو السميع يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا واحد يا أحد يا أحد يا صمد يا واحد يا واحد يا وتر يا سلام برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم يا صمد يا فرد الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الحي القيوم الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه وشر عباده ومن
همزات الشياطين وأن يحضرون أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم يا الله يا رحمن يا رحيم يا عليم يا واحد يا صمد يا نور يا وتر يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا سميع يا بصير يا عليم يا واحد يا وارث يا وارث يا كريم يا لطيف يا حفيظ يا قديم يا متكبر يا جميل يا جميل يا قوي يا منان يا ديان يا تواب يا باث يا مجيد برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد خير الخلائق وأفضل البشر وشفيع يوم الحشر والنشر سيدنا محمد بعدد كل معلوم لك وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل على محمد خير الخلائق وأفضل البشر وشفيع يوم الحشر والنشر سيدنا محمد بعدد كل معلوم لك وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم أعوذ بالله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم حميم عين سين قاف كذلك يحيي إليك والذين من قبلك الله العزيز الحكيم له ملك السماوات والأرض وهو السميع يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا واحد يا أحد يا أحد يا أحد يا صمد يا صمد يا واحد يا واحد يا وتر يا سلام برحمتك يا أرحم يا صمد يا فرد الراحمين حميم عين سين قاف كذلك يحيي إليك والذين من قبلك الله العزيز الحكيم له ملك السماوات والأرض وهو السميع يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا واحد يا أحد يا أحد يا صمد يا واحد يا واحد يا وتر يا سلام برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم يا صمد يا فرد الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الحي القيوم الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء
من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه وشر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم يا الله يا رحمن يا رحيم يا عليم يا واحد يا صمد يا نور يا وتر يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا سميع يا بصير يا عليم يا واحد يا وارث يا كريم يا لطيف يا حفيظ يا قديم يا متكبر يا جميل يا قوي يا منان يا ديان يا تواب يا باث يا مجيد برحمتك يا أرحم الراحمين